أغلب السيارات الحديثة يتم تزويدها بنظام توجيه كهربائي أو إلكتروني، وهذا النظام يعتبر متطور حيث بالإمكان التحكم بثقل المقود اعتمادا على وضعية القيادة، بالإضافة إلى العديد من الأنظمة الخاصة بأنظمة القيادة الذاتية، وأيضا العديد من الأنظمة المتطورة الخاصة بالأمان. هذا النظام أيضا تظهر فيه بعض الأعطال، على سبيل المثال ملاحظة ثقل المقود على الجهتين، إما أن يكون الثقل مستمر أو متقطع، بالإضافة إلى ملاحظة ظهور بعض الإشارات في لوحة القيادة، بالإضافة إلى ظهور الكود U0131. إذا لاحظت وجود هذا العطل وظهور هذا الكود وتبحث عن الحل ومعرفة طريقة إصلاحه، بإمكانك مشاهدة الفيديو الكامل. الفيديو موجود في القناة.